شو؟ حسيتك ناشط. لا ولا شيء. من شو؟ من خوف الحدث. عن جد عادل. لا مش هالقد guys. عم نمزح ولو. يا إلهي. هاي الكنيسة هون. لهون هالأوضة. ليك ليك ليك، شو هذا؟ شو هذا؟ بيقع عليك شيء. فينا نمرق من هناك. تعال تعال فاتش، احلى ما يقع شيء عليك من هناك. نبلش نطلع على البنايات. شو بده شو بده؟ تعال خذ. شوي صبايا. بس شو تطلع هيك؟ يلا اطلع هيك. الشركة؟ تعال من هون، من هون على اليمين. انتبه في شرطان كهرباء بالارض. تعالوا بعدوا عن الكهرباء. انتبهوا منيح كثير. وعلى شرطان كهرباء. وعلى شريط الكهرباء. انا ما بفكر بضرابه ما عنده يعني شيء. وعلى شرطان كهرباء جايز. انتبهوا بس بدكم تمشوا لما يقع شي عليكم من فوق. شفت قد ايه في volunteers، شفت قد ايه في متطوعين. هيدا شارع مرقاي. And شو بعد؟ انت بدك تشوف الشركة؟ ايه. يلا تقربيش حدا. هاي بلاي هنيك ليك. تعال. شباب اللي مش اكل فيه منقيش. انا عم فكر اطلع انتحر من فوق. انا هيك. صوري لي لا لا ولا الله. شو؟ طلع من تحت معلم. صوري لي اياها لرايا. وين؟ مش حاسس انه صار عم تصير خبره بتمك؟ ما انت مش حاطط على تمك. عشان يكون صحي.